اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين.
اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين.
اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا